تحياتي واهلا بكم. اذا يومين على انطلاق المونديال، فقط 48 ساعه قبل انطلاق المونديال، وانا كيوصلوني رسائل بزاف على توقعاتي للمونديال ومازال ما درتش حلقات توقعات المونديال. اذا جا وقتها. هذه الحلقه اللي غادي نخصوها باش نهضروا على التوقعات الخاصه ديالي للمونديال، شكون البطل، شكون الوصيف، شكون اللي غادي يتاهل من المجموعات، وفي اخر الحلقه ايضا غادي نعطيكم التوقع ديالي الهداف المونديال وافضل لاعب في المونديال. لكن قبل وكيف العاده ضروري انكم تابونوا في القناه، تضغطوا على جيم، ويلا نبداو ونديروا حرق كاس العالم قطر 2022. اهلا بكم. كما درنا توقعات ديال كاس افريقيا اللي جبنا فيها البطل لكن ما جبناش المتاهلين من المجموعات صحاح، هذه المره غادي نديروا التوقع الخاص ديالنا لكاس العالم، نشوفوا شكون اللي غادي يتاهلوا من المجموعات وشكون اللي غادي يحقق بطل كاس العالم 2022 في قطر. والبدايه كيف العاده غادي تكون بالمجموعه ديال المنتخب المستضيف واللي هو المنتخب القطري. هذه المجموعه اللي فيها منتخب قطر، الاكوادور، السنغال وهولندا. هذه المجموعه اللي فيها بطل اسيا 2019 وايضا فيها بطل افريقيا. بطل اسيا هو المنتخب القطري وبطل افريقيا هو منتخب السنغال. قطر اللي كيف عارفين داخله وهي عازمه باش تتاهل للدور الثاني، ما باغاش تعاود السيناريو اللي كان ديال جنوب افريقيا 2010 اللي ما قدرتش تتاهل للدور الثاني. قطر باغا تكون بحال روسيا وتدوز للدور الثاني. السنغال بطل افريقيا واللي كيمثلنا واللي بكل صراحه الافارقه كلهم عندهم امل كبير في المنتخب السنغالي. الاكوادور ربما في هذه المجموعه منتخب ضعيف، وهولندا اللي باين المنتخب الهولندي واللي بكل صراحه خليني نقولها دابا، انا كنعتبر المنتخب الهولندي ربما غادي يكون مفاجاه هذه البطوله. المنتخب الهولندي بزاف ديال الناس غافلين عليه، بزاف ديال الناس ما كيشوفوش، واخا فيه لاعبين مزيانين، واخا عندهم مدرب اللي خبير اللي هو فان خال، عندهم دفاع اللي مزيان اللي فيه دي ليخت وفيه ايضا فان دايك وفيه دانفريس، عندهم لاعبين في خط الوسط دي يونغ وبزاف ديال اللاعبين مزيانين، وعندهم ايضا مهاجمين بخبره مزيانه. هذا المنتخب بكل صراحه انا كنتوقع يكون هو مفاجاه هذه البطوله. ما نقولش حصان اسود لان هولندا اكثر من انها تكون حصان اسود، لكن تكون مفاجاه البطوله. وما غاديش نتفاجئ لو شفت المنتخب الهولندي في النهائي، نظرا لانني انا احد مشجعين هولندا. اذا في هذه المجموعه كنظن على ان المنتخب الهولندي غادي يمشي في الصداره. في المركز الثاني ملعوب ما بين هاد الثلاثه ديال المنتخبات، الاكوادور، السنغال وايضا قطر. المنتخب القطري بالقدرات اللي عنده، المنتخب السنغالي فقد ساديو ماني وفقد واحد 50% من القوه ديالو. المنتخب الاكوادوري كنظن ان التاهل ديالو كان انجاز لكاس العالم، والظروف اللي خدماته اللي شاف الاقصائيات ديال اسيا غادي يشوف الظروف اللي خدمات المنتخب الاكوادوري باش وصل. اذا كنتوقع يمشي في المرتبه الثانيه المنتخب السنغالي اللي بكل صراحه حتى في كاس افريقيا في كاس العالم 2018 كان مزيان، وكان الى كرر فقط التجربه اللي كانت عنده في كاس افريقيا كنظن على انه قادر يمشي للدور الثاني. ونمشي للمجموعه الثانيه. المجموعه الثانيه اللي فيها الانجليز، فيها ايران، فيها امريكان وفيها ويلز. هذه المجموعه اللي راس المجموعه يمكن باين المنتخب الانجليزي اللي حتى هو من المنتخبات الكبيره، المنتخب اللي حاضر بترسانه كبيره، منتخب اللي كان في كاس العالم اللي فات 2018 كان مزيان، كان في اليورو كان مزيان. اذا خاصو حاليا يمشي ماشي باش يوصل للنهائي او لا باش يكون مزيان، بل خاصو يمشي باش يحرز اللقب. المنتخب الانجليزي اكيد غادي يكون هو المتصدر في هذه المجموعه. الثاني هنا ملعوبه ما بين ايران، امريكان وويلز. كيف قلت بزاف ديال الناس كيتسناو المواجهه ديال ايران وامريكان، هذه المواجهه اللي غادي تكون سياسيه ما عرفناهاش باش غتسالي. ويلز كيف كنعرفوا القائد ديالها او الجوكر ديالها هو غاريث بيل ما بقاش داك غاريث بيل اللي كان كيهز ويلز على كتافو، والمشاركه ديالو هي انجاز في كاس العالم. فكنظن على ان المنتخب الامريكي بالخبره اللي عنده باللاعبين اللي عنده هو اللي قادر يمشي وقادر يعبر في المركز الثاني من هذه المجموعه. المجموعه الثالثه واللي فيها الارجنتين، السعوديه، المكسيك وبولندا. راس المجموعه ميسي واصدقاء ميسي. الارجنتين اللي عكس بزاف ديال البطولات اللي فاتت، بكل صراحه الارجنتين كان دائما كتلقى عندها لاعبين بحال بغيتي تقول غير مديبانيين، كان كتلقى عندها حارس احتياطي، مدافعين ما معروفينش، مهاجمين ماشي في افضل حالاتهم. لكن حاليا الارجنتين
وما جا بواحد الجيل اللي هو واجد، ما جا بحارس مزيان، ما جا بدفاع مزيان، ما جا بوسط مزيان، وما جا بميسي اللي في ختام المسيره ديالو كيقلب على كاس العالم، وكنظن على انها غادي تمشي لابعد حد في هذا المونديال. المركز الثاني ملعوب ما بين بولندا، المكسيك والسعوديه. بكل صراحه السعوديه واخا رونار، لكن رونار قدر يوجد كيما شفت في الماتش ديال كرواتيا، قدر يوجد واحد الفرقه ديال 11 لاعب اللي ملي غادي يعيا ولا غادي ينزل المردود البدني ديالهم فغادي يتهرسوا. حنا عارفين الاجواء اللي كاينه في قطر، ما كنظنش على ان 11 لاعب قادره تلعب لك 90 دقيقه كامله وقادره تعاونك 90 دقيقه كامله، وهادشي اللي غادي يخلي المنتخب ديال السعوديه يخلق مشاكل لا للمكسيك لا لبولندا بل حتى للارجنتين، لكن ما كنظنش انه يخرج بشي عدد ديال النقاط او لا قادر يمشي للدور الثاني. الدور الثاني في المجموعه ملعوب ما بين المكسيك وبولندا. بولندا اللي ليفاندوفسكي، بولندا اللي كيما خدلاتنا في اليورو وخدلاتنا في كاس العالم، وانا كنتفكر كاس العالم والاداء ديال المنتخب البولندي اللي كيكون دائما ضعيف، فكنظن حتى دابا ما غاديش تكون داك الرقم الكبير. والمكسيك قادره تعبر للدور الثاني بالخبره ديالها كثاني هذه المجموعه الثالثه. نمشي للمجموعه الرابعه، المجموعه الرابعه اللي فيها فرنسا، استراليا، الدنمارك وتونس. تونس في مواجهه ربما مع المنتخب الفرنسي والمنتخب الدنماركي اكثر من المنتخب الاسترالي. تونس اللي ربما قادره تخلق المفاجاه في هذه المجموعه، تونس اللي لا قدرات تاخذ نقاط من المنتخب الفرنسي ربما تعادل، لكن كنشوفوا صعيب، كنشوف على ان تونس قدام فرنسا غادي تعاود السيناريو اللي دارته قدام بلجيكا في كاس العالم 2018، ربما تعبر للدور الثاني وتخلق المفاجاه في هذه المجموعه. لكن كلوجيك واللي كيبان لي هو ان المنتخب الفرنسي عنده واحد النقطه هنايا مزيانه بزاف، وهي انه جايب تشكيله فيها بزاف ديال الاسماء اللي باغا تثبت راسها وباغا دير شي حاجه في كاس العالم، لانه هو بطل كاس العالم، وربما نقولوا بعض الاسماء متشبعه بالالقاب او لا حققات كاس العالم وما بقاش عندها داك الحافز، لكن كاين بعض الاسماء اللي باغا تثبت راسها، اسماء في الدفاع وعلى الخصوص في الهجوم كريم بنزيما اللي باغي يدير شي حاجه مع المنتخب ديال فرنسا، باغي يخلي البصمه ديالو مع المنتخب ديال فرنسا، وكنظن هذه فرصه ديالو خصوصا بالمواهب الكثيره والاسماء الوازنه والثقيله اللي عند المنتخب الفرنسي. فمن السهل انني نشوف المنتخب الفرنسي على الاقل في نصف النهائي الا ما قلتش في النهائي. المركز الثاني كيف قلت تونس ربما قادره تخلق المفاجاه، لكن ملي شفت وداك الشيء اللي شفتو من الدنمارك في اليورو فكنعطي المركز الثاني للدنمارك وانا ساد عيني كيف كنقولوا، ما تفكرش بزاف تعطي المركز الثاني في هذه المجموعه للدنمارك. ونمشيو للمجموعه اللي موراها اللي فيها المنتخب الاسباني، منتخب كوستاريكا، منتخب المانيا ومنتخب اليابان. هذه المجموعه باين المتصدر والثاني ما نحتاجوش نهضروا عليهم، السبليون وامريكان، السبليون والمانيا باين هما اللي غادي يدوزوا، لكن شكون اللي غيدوز هو الاول وشكون اللي غيدوز هو الثاني؟ هذا هو السؤال. اسبانيا ملي كتشوف التشكيل ديالها كتشوف ان التشكيل فيه عدد من الشباب، فيه بزاف ديال اللاعبين شباب. ايضا نفس الشيء مع المانيا، المدربين هانس فليك مع انريكي، جوج المدربين بجوج بهم مزيان. اذا هاد المواجهه شكون اللي غادي او هاد المجموعه وشكون اللي غادي يخرج منها متصدر، ربما غادي تحكموا الظروف ديال المجموعه اللي غادي يقابلوها، هي ربما تخليهم الا كان بان المتصدر ديك المجموعه ربما تخلي واحد من اسبانيا او المانيا يلعب بمستوى نازل باش ما يتواجهش مع متصدر المجموعه الثانيه، خصوصا الا كان حنا جايين المجموعه ديال المغرب الا كان فيها واحد المتصدر كبير. لكن بالعقل وبداك الشيء اللي كيبانوا الاسبان منسجمين بزاف، وربما هما اللي غادي يمشيو في الصداره، او في المركز الثاني غادي يكون المنتخب الالماني. ودابا نمشيو المجموعه ديالنا واللي ربما ملي بدا الفيديو نتوما كتسناوني امتى نوصل للمجموعه ديالنا اللي هي المجموعه ديال بلجيكا، كندا، المغرب، كرواتيا. بلجيكا وكرواتيا ملي بدينا ملي تهزات القرعه وحنا كنهضروا كي غنديروا مع بلجيكا وكي غنديروا مع كرواتيا وكنخليو كندا اللي بكل صراحه اللي جيت نهضر عليها غادي نقول على ان المنتخب الكندي كون مجموعه من الرياضيين، ما عندوش مواهب في كره القدم، ما عندوش ديك المواهب الكبيره من غير ديفيز، لكن اللاعبين اللي عنده هما رياضيين كينزلوا للتيران باش يديروا داكشي اللي عليهم، باش يطبقوا التعليمات، وهادشي اللي خلاهم يحققوا نجاحات وخلاهم يوصلوا لكاس العالم. نمشي لمنتخب بلجيكا ومنتخب كرواتيا. قبل ما نهضر على المنتخب ديالنا اللي بكل صراحه كنتمناو له كل الخير ونتمنى نكونوا حنا هما ابطال كاس العالم، لكن غادي نهضروا على قدر الامكانيات ديالنا.
المنتخب البلجيكي بزاف ديال الناس كيرشحوه باش يتصدر هذه المجموعه، لكن شخصيا الا هضرت على بلجيكا غادي نقول صعيب بزاف تصدر هذه المجموعه. وغادي نقول الا كانت شي مفاجاه غادي تكون في هذا كاس العالم، ربما هي مفاجاه خروج منتخب بلجيكا من الدور الاول. غادي تقول لي علاش؟ منتخب بلجيكا كيف كنعرفوا كلنا هذه اكثر من 4 سنين، هذه واحد 6 سنين وحنا كنقولوا عندهم جيل مزيان لكن ما قدروش يحققوا القاب. لكن بكل صراحه حاليا بلجيكا كتعرف نهايه جيل، ونهايه جيل كنظن هو اللي غادي يخليهم يخرجوا بمفاجاه كما كان مع المانيا في 2018. المنتخب البلجيكي الا شفتي كاسماء ولا فكرتي فيها كتلقى عنده حارس كورتوا وعنده دي بروين، من غيرهم انا شخصيا ما كنشوفش عنده شي لاعبين كبار. في الدفاع كنت كنهضر مع واحد الصديق قال لي شكون عند المنتخب بلجيكا في الدفاع، قلت له عندهم ديناير هو اللي مازال كيلعب، وما كنتش كنظن حتى مشيت شفت اللائحه ديال بلجيكا ما كنتش كنظن على انه مازال كاين فيرتونخن والدرفيلر. تخيل فيرتونخن والدرفيلر مازالين كيتواجدوا، مازالين هما الدفاع ديال بلجيكا، وزيد معاهم توماس موني، يعني دفاع كيسالي بالعربيه، دفاع كيسالي. في الوسط فيتسل غيبقى دائما كيتكرر هو اللي كاين، تيلمانس شويه تيلمانس نقولوا هو داك الحلقه اللي غادي تعاون دي براين. وهجوميا هازارد المتراجع جدا، لوكاكو اللي ما واجدش، اوتور من هازارد. يعني التشكيله انا كنقول على ان ربما هذه هي اللقطه فين غنشوفوا مفاجاه هذه البطوله، وغنشوفوا خروج المنتخب البلجيكي من الدور الاول. خروج المنتخب البلجيكي من الدور الاول غادي يخلي القتاليه ديال منتخب كرواتيا، وعلى الخصوص وسط كرواتيا اللي حتى هي كتعيش نهايه جيل لكن مازال عندها على الاقل واحد 5 اللاعبين ولا حتى 6 اللاعبين واقفين وقادرين يعطيو، غادي تخلي المنتخب الكرواتي يمشي في المرتبه الاولى في هذه المجموعه، وغادي تخلي المرتبه الثانيه المنتخب اللي غادي يتسبب في مفاجاه بلجيكا واللي هو المنتخب المغربي، هو اللي غادي يكون قادر يهزم بلجيكا ويبين المشاكل ديال المنتخب البلجيكي باش يتاهل في المرتبه الثانيه من هذه المجموعه. ونمشي للمجموعه اللي موراها، مجموعه البرازيل، صربيا، سويسرا، الكاميرون. مجموعه حدود الكاميرون فيها الحدود ديال الكاميرون فيها معدومه، المتصدر فيها باين البرازيل اللي ربما عنده افضل تشكيله. مشكله البرازيل فقط هي الاظهره، دانيلو وساندرو ربما اظهره ضعاف، لكن بقيه الاسماء لاكسات ديال الدفاع في الوسط في الهجوم حدث ولا حرج. منتخب البرازيل واجد باش يدي هذه البطوله ماشي فقط باش ينافس. وكتبقى البطاقه الثانيه ملعوبه ما بين صربيا وسويسرا. صربيا وسويسرا شكون المنتخب اللي قادر يجيب نقاط اعلى من عند البرازيل هو اللي غادي يتاهل في المرتبه الثانيه في هذه المجموعه. بكل صراحه المنتخب الصربي بدني اكثر، عنده بعض الاسماء اللي حاليا مزيانه، لكن كنظن على ان خبره المنتخب السويسري ربما هي اللي غادي تتفوق في هذه المجموعه وغادي تخليه يمشي في المرتبه الثانيه متصدر خلف البرازيل المتصدر. ومنها غادي نوصلوا للمجموعه الاخرى، مجموعه البرتغال، غانا، اوروغواي، وايضا كوريا. هنا الا شفتي كلقطه اولى او كنظره اولى غادي تلقى البرتغال متفوقه بمراحل على بقيه المنتخبات اللي كاينه في هذه المجموعه. البرتغال باللاعبين اللي عندها، البرتغال بجوج اللاعبين واجدين في كل بوست، البرتغال اللي كتملك احدى افضل تشكيلات هاد كاس العالم. فقط خاص المدرب ديالها يعرف يتعامل مع اللاعبين اللي عنده، ونقدروا نشوفوا البرتغال في واحد الليفل اللي ربما حتى هي، خصوصا مع التصريحات الاخرى ديال رونالدو اللي قال انا واجد باش نعطي احسن اداء ليا، واللي كيقصد به ربما الوصول للنهائي او الفوز بكاس العالم. وموراه هو زاد وقال على انني لو انني حققت كاس العالم فغادي نعتزل، وربما هذه فرصه رونالدو اللي خاصو يحفز الاصدقاء ديالو، وايضا كيف قلت بالمدرب اللي يعرف يتعامل مع الترسانه البشريه اللي عنده لاعبين في كل البوستات، عنده فين ما بغيتي كاين لاعبين ولاعبين مزيانين وواجدين الا عرف يتعامل. فربما حتى البرتغال نشوفوها كتعمل واحد المفاجاه كبيره، ماشي مفاجاه نظرا الاسماء اللي عندها، لكن مفاجاه نظرا لطريقه تعامل المدرب ديالهم مع اللاعبين. في المرتبه الثانيه كيف قلت الحدود ديال غانا اقل. الاوروغواي عندها حتى هي الا جيت نهضر عليها غنهضر عليها بحال كرواتيا وبلجيكا نهايه جيل، لكن الاوروغواي وسط هذه نهايه هذا الجيل كاين بروز واحد الجيل جديد، وهذا اللي غادي يخليه كنقول يديها للدور الثاني على حساب بقيه منتخبات هذه المجموعه. ونمشيو دابا باش نشوفوا الدور الثاني. الدور الثاني اللي غادي نمشي فيه ماتش غنمشي ماتش من هذه الجهه وماتش من هذه الجهه باش نوصلوا
الفينال. نبداو في الجهه اللي فيها هنا، هذه الجهه اللي فيها كاين فيها المنتخب المغربي اللي كيف شفنا من خلال هذا التاهل، باش نوقفوا عند هذه النقطه، شفنا على ان المنتخب المغربي غادي يصطدم بالصبليون بالجيران ديالنا، والصبليون كما كنا قويين عليهم في كاس العالم 2018 حتى دابا قادرين نقرعوهم، لكن نمشي ماتش بماتش ونوصل. الماتش الاول هو منتخب هولندا قدام المنتخب الامريكي. منتخب هولندا ومنتخب امريكا، كيف قلت انا هولندا قادره تكون هي مفاجاه هذه البطوله وتمشي حتى للنهائي، وحنا عارفين المنتخب الامريكي دائما الامكانيات ديالو هادشي اللي كتخليه في كاس العالم الدور الثاني او لا يقدم دور اول مزيان وكيخرج ما كيطولش بزاف، فلهذا غادي نرشح منتخب هولندا هو اللي مر للدور الثاني. ونمشي في الجهه المقابله كنلقاو المنتخب الانجليزي قدام منتخب السنغال. منتخب السنغال كيف قلت بنصف المستوى ديالو بعد ما فقد ساديو ماني، ربما افضل طموحاته او لا افضل ما يمكن له يوصل ليه هو الدور الثاني، وإلا تلاقى بخصم بحال المنتخب الانجليزي اللي منتخب مليء بالمواهب، منتخب كيتسنى يتفرقع ويمشي للفينال، فكنظن على ان منتخب انجلترا هو اللي غادي يمر للدور الثاني. الارجنتين الدنمارك، هذا الماتش اللي فيه مزيان هو غادي تكون فيه ديك الكره الجميله غادي تكون حاضره ما بين الارجنتين والدنمارك. مواهب الدنمارك غادي تحاول تقارع مواهب وخبرات لاعبي الارجنتين، لكن في الاخير كنظن على ان المنتخب الارجنتيني قادر يتفوق ويمشي لربع النهايه. في الجهه الاخرى كاين فرنسا والمكسيك. فرنسا والمكسيك داكشي اللي قلته على الميريكان غادي نقولوا على المكسيك. المكسيك حتى هو ماشي داك المنتخب اللي يقدر يمشي لنصف النهائي او لا يقدر يكون هو الحصان الاسود للبطوله او لا مفاجاه البطوله. المكسيك دائما الدور الثاني هو البلافون ديالو، خصوصا قدام منتخب فرنسا، وحنا عارفين المنتخب الفرنسي اللي كيف قلت عنده لاعبين باغيين يثبتوا راسهم، عنده مواهب في كل المراكز، فالمنتخب الفرنسي غادي يمر، وكنعتقد على ان لو واجه المنتخب المكسيكي في الدور الثاني غادي يمر بسهوله لربع النهائي. ودابا الصدام اللي كنتسناوه كلنا، ما عرفتش شحال غيكون التاريخ ديالو، بغيت نقول لكم التاريخ ديالو لكن وقت ما كان يكون المهم غادي نحضروا صدام منتخب اسبانيا مع منتخب المغرب. واش قادرين نعوضوا المشاكل اللي دارتهم لنا الفار في 2018 ونطيحوا المنتخب الاسباني ونمشيو الا ربع النهائي؟ واش لاعبي المنتخب المغربي قادرين يتفوقوا على راسهم ويعطيو داك الثبات وداك الرزانه اللي خاصهم يعطيوها، يعطيو داك 100% من المستوى اللي عندهم؟ لان بكل صراحه كاسماء المنتخب ديالنا كاين الاسماء، انا ملي كنشوف غير الظهيرين على الخصوص مزراوي وحكيمي كنلقى على ان عندنا ربما جوج الاظهره من افضل الاظهره في البطوله. الى قارنا منتخب ربما تلقى المنتخب ديالنا هو عنده ثاني افضل الاظهره الا ما قلتش الاول. لكن المنتخب الاسباني بالمواهب اللي عنده جديده وديك شويه ديال الخبره وبالخصوص خبره انريكي، فبكل اسف وخصوصا المفاجاه اللي كنا درناها لهم في كاس العالم ديال قطر ديال روسيا 2018 كنظن انهم غادي ينزلوا بحذر اكثر. منتخب مغربي اللي متسبب في الاقصاء ديال بلجيكا حاليا بهذا السيناريو اللي كنهضر عليه، فكنظن على انهم غادي ينزلوا بحذر اكثر وغادي ينزلوا باش ما يتساهلوش وباش يحاولوا يحققوا الانتصار. وبكل اسف كنظن على ان المشوار ديال المنتخب غادي يتوقف قدام اسبانيا في الدور الثاني. في الجهه الاخرى غادي تكون كرواتيا قدام المنطلقه المانيا. علاش قلت المنطلقه المانيا؟ لان الالمان ماشي دوك النوع ديال الناس او ديك العقليه اللي كتضرب جوج مرات. تضربوا في روسيا وما كنظنش على انهم يعاودوا يتضربوا مره جديده في قطر، حتى هما بالاسماء اللي عندهم، حتى هما داك شويه ديال الخبره اللي كتمثل في مولر وكيميتش اللي عندهم، فكنظن على انهم ما غاديش يواجهوا صعوبات قدام منتخب كرواتي اللي معدل الاعمار فيه طالعه وغادي يكون منتخب تنهك في الدور الاول ونهكاته الظروف والمناخ ديال قطر. فكنظن على ان المنتخب الالماني هو اللي غادي يتاهل من هذه المواجهه. نمشي للمواجهه اللاتينيه اللي ما بين البرازيل والاوروغواي. اوروغواي كيف قلت حتى هي كتعيش نهايه جيل. البرازيل منتخب ماشي غادي ينطلق وغادي يمشي الى النهائي الى ما قدرش يمشي للكاس. غودين خيمينيز لاعبين اللي بداو كيمشيو دفاعيا غادي يتواجهوا مع مهاجمين اللي لعلك ترضى، نيمار، رودريغو، فينيسيوس، خيسوس، وما تقدرش تحصر الاسماء واسماء اللي ما جاتش. فمنتخب البرازيل في هذه المواجهه اللاتينيه غادي يعبر ويمشي الربع النهائي. وفي الجهه الاخرى البرتغال سويسرا
قدرات الجهد اللي عندهم قدر يأهلهم قدام صربيا، لكن ما كنظنش على انهم يقارعوا البرتغال. واخا في دوري الامم شفنا المنتخب السويسري كرقم صعب، وشفناه قارع بزاف ديال المنتخبات الكبيره في دوري الامم في اوروبا، لكن كاس العالم حاجه اخرى. التواجد ديال رونالدو حاجه اخرى غادي يخليه يمر ويقصي المنتخب السويسري. ودابا نمشي لربع النهائي الاول. ربع النهائي الاول ما بين المنتخب الهولندي ومنتخب الارجنتين، ومواجهه متكرره من كاس العالم 2014 ما بين الارجنتين وهولندا. هولندا كيف قلت انا كنشوف على انها قادره تكون مفاجاه هذه البطوله وقادره تمشي لابعد حد، لكن ملي كنت كنفكر هكذا ما كنتش كنشوف على انها غادي تصطدم بمنتخب الارجنتين. قدام منتخب الارجنتين وبعزيمه ميسي اللي كيدفع اللاعبين، وشفناه في كوبا امريكا كيف دفع اللاعبين ديالو، كيف عاون اللاعبين ديالو اللي كانت عندهم مجموعه اقل من هذه حتى حققوا الكوبا. فكنظن على انه مازال قادر يدفع اللاعبين ديالو، يدفع المنتخب، يدفع الشعب، خصوصا الشعب ديالهم اللي واقف مور هذا المنتخب. وهنا خاصني نفتح واحد القوس نهضر لكم على واحد الفيديو اللي كيفاش كيروجوا الارجنتين لكاس العالم. هذا الفيديو خاص كل واحد يتفرج فيه، وغادي نحاول الا تفكرت نخليه لكم في التعليقات، لانه فيديو واعر بزاف كيهضر على كيفاش كيروجوا المنتخب الارجنتيني، الشعب الارجنتيني كيفاش كيشوف كاس العالم. غادي نحاول نبارطاجي معكم كيشوف كاس العالم بانه مصادفات، وكيشوف ان المصادفات كامله كتجمع كما كانت 86 كتجمع دابا في 2022 باش هما يحققوا اللقب. ولهذا كنقول على ان مسيره فان خال، رغم اني كنتوقع ربما يمشي اكثر من هنا، لكن بما انه تلاقى مع الارجنتين فهنا غادي توقف المواجهه ديالو. في الجهه الاخرى انجلترا وفرنسا، جوج المنتخبات اللي بجوج بهم داخلين لهذه البطوله وعينهم على اللقب. بكل صراحه هاد الطريق اللي درت انا وهاد التوقعات ديالي عطاتنا مواجهات ناريه، مواجهات صعيبه بزاف. هنا الانجليز وفرنسا ما يمكنش نتوقعوها، لكن المنتخب الانجليزي بالتاريخ ديالو دائما كيجي وكيخدلك في البطولات الكبيره. المنتخب الانجليزي في البطولات الكبيره ملي كيوصل قدام داك المنتخب اللي واقف، داك المنتخب اللي واقف كيطيح. ولهذا كنظن على انه قدام المنتخب الفرنسي غادي يطيح، فرنسا غادي تمشي للنصف النهائي. في الجهه الاخرى اولا في ربع النهائي الاخر كاينه اسبانيا والبرازيل، واسبانيا بالشباب ديالها قدام المنتخب البرازيلي اللي كيف قلت بالترسانه ديالو اللي فيها شباب وفيها نيمار، لان هذا مونديال ربما غادي يبرزوا فيه النجوم، كل نجم غادي يهز الفرقه ديالو. وبالاخبار اللي سمعناها على ان الفيس دوره فقط هو انه يخلي نيمار مركز ويخليه في كاس العالم. فكنظن على ان البرازيل حتى هي غادي تمشي على حساب اسبانيا وتمشي للنصف النهائي. في الجهه الاخرى غادي يكون منتخب المانيا قدام منتخب البرتغال. هانز فليك، مولر، كيميتش كيف قلت، وكل اللاعبين وغنابري وصاني وبقيه اللاعبين قدام رونالدو، وتيرسانه ديال اللاعبين برناردو سيلفا، وتيرسانه ديال اللاعبين الى كانسيلو الا جيت نقولها ما غاديش نسالي. فكنظن على انه في هذه المواجهه البرتغال غادي تتفوق وتمشي النصف النهائي. نصف النهائي اللي فرز لنا يا للصدف جهه لاتينيه، امريكا اللاتينيه، كلاسيكو ديال امريكا اللاتينيه، وجهه اوروبيه، ارجنتين البرازيل، وجهه فيها فرنسا البرتغال. وهنا ربما غادي نقول ما غاديش نفكر بزاف، لان بحال هاد المباريات صعيب توقع فيها، وصعيب توقع السيناريو شنو يوقع فيها، وصعيب بزاف ديال الحوايج. فلهذا ما غاديش نفكر بزاف، وغادي نقول بداك الشيء اللي كاين باللاوعي ديالي غادي نخليه يهضر. ما خص هاد المواجهات ما كتحتملش التحليل. غادي نقول على ان منتخب البرازيل غادي يمشي للنهائي من هنا، والمنتخب الفرنسي غادي يمشي للنهائي من هنا. النهائي اللي غادي يكون مفتوح على جميع الاحتمالات، حامل اللقب على حساب المنتخب البرازيلي. مواجهه تأرية من 98 فين كانت فرنسا دات اللقب للبرازيل، فهاد المره كنعتقد على ان البرازيل جا الوقت فين ترد الدين للمنتخب الفرنسي، غادي تقصي البطل وغادي تحيد له التتويج الثاني على التوالي ديالو، وغادي تكون البرازيل هي بطله كاس العالم. وبهذا غادي نكونوا سالينا هاد سلسله التوقع. البرازيل بطله كاس العالم، فشكون هو افضل لاعب في كاس العالم؟ على الاغلب غادي يكون نيمار. شكون هو هداف كاس العالم؟ فرنسا كانت في النهائي، فكنظن على ان هداف كاس العالم غادي يكون هو كريم بنزيما.
وشكون هو احسن حارس في كاس العالم، غادي يكون هو اليسون او لا ايدرسون، على حساب الحارس اللي اعتمد عليه تيتي في كاس العالم، وعلى الاغلب كيعتمد على اليسون، هو اللي غادي يكون افضل حارس في كاس العالم. حتى لهنا غادي نكون سليت معكم التوقع ديالي لكاس العالم، والاهم كيف العاده هو التوقع ديالكم نتوما. شاركوا معايا في التعليقات، وما تنساوش ضروري انكم تابوناو في القناه، تضغطوا على جيم، وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو.